السلام عليكم اخويا الطلبه، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا واحد بتيت انتروداكسيون على لا ليزون شيميك. بالنسبه للموديل ديال ستركتور دو لا ماتيير، عندنا فيه 3 بارتي اتوميستيك اللي سبق وشفناها، فوالا، وعندنا بارتي ديال ليزون شيميك، فوالا هي اللي غادي نشوفو، وعندنا واحد لا بارتي ديال تيرموشيمي. فوالا بالنسبه لا بارتي داتوميستيك كنا كنهضروا على اتوم. بالنسبه ليزون شيميك غادي نولي نهضروا على موليكول. شنو هي موليكول؟ موليكول هي كتكون عندي مثلا واحد لاطوم ولا ايون ا بليس واحد لاطوم ولا ايون بي كيعطيوني واحد الموليكول ا بي، كتجمع ليا بيناتهم واحد ليزون. يعني بالنسبه للموليكول شنو هي؟ موليكول c'est un assemblage de deux ou plusieurs atomes ou ions. يعني اما يكونوا عندنا على الاقل جوج ديال لي زاتوم ولا جوج ديال لي زيون باش نهضروا على موليكول. يعني هنايا مثلا عندنا واحد لاطوم ا مع واحد لاطوم بي عطاتنا واحد الموليكول ا بي. هنا هادي شنو كتسمى؟ هاد الرابطه اللي بيناتهم هادي كنسميوها ليزون. ليزون شنو هي؟ يعني لا ديفينيسيون ديال ليزون c'est une interaction entre deux ou plusieurs atomes, ions ولا حتى موليكول او موليكول. يعني هذه هي لا ديفينيسيون ديال ليزون. يعني شنو؟ يعني اما يكون عندي دو اتوم ولا دو زيون ولا دو موليكول تيديروا بيناتهم دي زانتيراكسيون. يعني ان الليزون هي واحد لانتيراكسيون بين واحد جوج ديال لي زاتوم ولا دي زيون ولا دي موليكول. بالنسبه لا بارتي ديال ليزون شيميك لا باز ديالها هي لا بارتي داتوميستيك. يعني هادشي غادي متسرسل، ما يمكنش دوز ليزون شيميك وانت ما عارفش لاتوميستيك. بالنسبه لاهم حاجه اللي عندنا في هاد لا بارتي ديال لي ليزون شيميك هي ليلكترونيغاتيفيتي. نديرو لا ديفينيسيون ديالها. ليلكترونيغاتيفيتي شنو هي؟ كنرمزو ليها اولا بكسي هكا، يعني هذا الرمز كنسميوه كسي، هذا هو الرمز ديال ليلكترونيغاتيفيتي. شنو هي ليلكترونيغاتيفيتي؟ سي لو بوفوار d'attirer un électron par un élément. فوالا هذه هي ليلكترونيغاتيفيتي، يعني لا كاباسيتي اللي كتكون عند واحد لاطوم باش انها تجر واحد الالكترون من الاطوم اخر. مثلا عندنا دو زاتوم ا واحد لاطوم بي، هذه عندها واحد الالكترون سيليباتير وهذه عندها الالكترون سيليباتير. مثلا الا كانت هاد لاطوم بلي الكترونيغاتيف، يعني عندها الالكترونيغاتيفيتي ديالها كبيره، الوغ كو ا سي موان الكترونيغاتيف، يعني عندها الالكترونيغاتيفيتي ديالها صغيره. شنو غدير لنا هاد ا مع هاد بي؟ هاد ا كتحاول انها تجر الالكترون ديال هاد بي، كتحاول انها تجر الالكترون ديال ا. مثلا
نفترضوا ان هذه الالكترونيغاتيفيتي ديالها 3.7 ونفترضوا ان هذا الالكترونيغاتيفيتي ديالو هي 1.2 مثلا. الا كانوا هاد الالكترونيغاتيفيتي شنو غدير هاد لاطوم بي؟ هاد لاطوم بي غادا تجر هاد الالكترون ديال ا، غتحاول تجرو لعندها، وبالتالي يعني الا كانت الليزون مثلا هادو حقاش هاد جوج لي زيليكترون هما اللي غيعطيونا ليزون، حيت ما كايناش ليزون هكا، لي ليزون دايرين هكا، يعني الكترون بحال الكترون تيتجروا عند بعضياتهم. ولكن حنا باش نسهلوا عندنا الامور كنزديو بين هاد لي دو زيليكترون، يعني فاش غادي نزدي بين هاد جوج لي زيليكترون غادي يجوني هكا. يعني لي زيليكترون كيفاش دايرين؟ لي زيليكترون الا مشينا لهاد لاطوم او هاد لاطوم بي غادي تصيب الالكترون دو بي هنايا، وهاد بي شنو غدير؟ غتجر داك الالكترون، يعني لو بوفوار ديالها غتاتيري هاد الالكترون وغتجرو لعندها. بالنسبه للالكترونيغاتيفيتي في الطابلو بيريوديك كيفاش كتكون عندنا دايره؟ يعني قلنا الا كنا دونزين بيريود، يعني الا كنا في اللين هكا في الطابلو بيريوديك، يعني سي زد اوغمونت راه الالكترونيغاتيفيتي اوغمونت. الا كنا دونزين كولون سي زد diminue راه الالكترونيغاتيفيتي اوغمونت. يعني ان الالكترونيغاتيفيتي في الطابلو بيريوديك غتكون عندنا هكا، غتكبر لنا في هذا الاتجاه وغتكبر لنا هكا وغتكبر لينا هكا. يعني هكا خصكم تعقلوا عليها، يعني ان واحد ليليمون مثلا، واحد ليليمون عندي في لا فامي ديال لي كاركوجين ولا دي زالوجين مع واحد ليليمون اللي عندي في لي زالكالين ولا لي زالكالينيتيغو، شنو غادي نقول؟ يعني ان هادو اللي كاينين هنا راهم بلي الكترونيغاتيف على هادو اللي كاينين هنايا. مثلا خديتي ناخذ واحد ليليمون اللي هو الكلور. الكلور راه كاين هنا في لي فامي ديال الفليور، يعني لي فامي دي زالوجين، الالكترونيغاتيفيتي ديالو هي 3.16. بالنسبه الى خديتيه مقارنه مع واحد لاطوم اللي خديتها من هنا البلو الكترونيغاتيف في هذا الكولون كامل اللي عندنا هي الهيدروجين، مثلا خديتي مع الهيدروجين الالكترونيغاتيفيتي ديالو يلاه 2.2. يعني ان هذا اذا تلاقى مع هذا شكون اللي غيكون عنده لو بوفوار لا كاباسيتي داتيري ان الكترون؟ هو هذا، حيت هذا تنعتبر هو بلو الكترونيغاتيف وهذا راه تيكون موان الكترونيغاتيف. والعكس ديال الالكترونيغاتيفيتي هي الالكترو بوزيتيفيتي، يعني تتكون عنده الالكترونيغاتيفيتي ديالو نازله، هذاك هو الالكترو بوزيتيف، واللي الكترونيغاتيف هو الالكترونيغاتيفيتي ديالو كتكون كبيره. فوالا احنا غادي نشوفوهم في لي بارتي اللي غادي نخدمو ان شاء الله. بقات لينا حاجه وحده هي على لي ليزون. هاد لي ليزون كيفاش كيكونوا؟ راه فاش كنزدي مثلا واحد مثلا عندي واحد لاطوم ا وزديتها مع واحد لاطوم ا ولا ايون ا زديتهم واحد ليون ا ولا كيما بغيتكم، يعني شنو غادي يعطينا؟ يعطينا واحد الموليكول ا بي. بالنسبه لهاد الموليكول ا بي تقدر تكون هكا عندها ليزون وحده، و تقدر تكون عندها دوبل ليزون هكا، ولا تقدر تكون هكا، يعني تكون عندها تريبل ليزون. هذه كنسميوها سامبل ليزون، وهادو كنسميوهم دوبل ليزون، وهادو كنسميوهم تريبل ليزون. فوالا دابا سالينا لانتروديكسيون ديالنا، ندوزو الفيديو الجاي باش نخدمو لي ديفيرون تيب دو ليزون.